مرحبا بكم درسالو هوني. واليوم باش نشوفوا الارسال تريك نمبر 5، ارسال تريك الخامسة. وعندنا تابلو فارغ قدامنا باش نشوفوا كيفاش نعبيوه ونعملوا اون سوم اوتوماتيك ونابليكيو الفورما كورنسي فورما ديفيز لي شيفر اللي باش ندخلوهم في لي سيلول نتاعنا. دونك اول حاجه باش نعملوها هي باش نسيليكسيونيو التابلو، وهوني نشوفوا اللي السيلول الاولى سيليكسيوني فاتحه والاخرين كل غامقين. هذيك اون انديكاسيون تاع الرساله اللي يقول لي اللي كان مش نبدا ننزل على الكلافيي وندخل دي دوني. راهي السيلول هذيك هي اللي باش تتعبى الاولى. دونك اول حاجه باش نحط ان شيفر، باش نعمل باغ اكزومبل 1 باش نشوفوا تكتب هوني. اما في السيتواسيون هذه نحب نعبي لي سيلول الكل دون فاسون اوتوماتيك. اون فوا نزلت دونك باش نستعمل راكورسي اللي هو كنترول بلس اونتري. قبل ما ننزل لونتري دونك باش ننزل على الكنترول، نقعد ننزل عليها ومن بعد باش ننزل على لونتري ونشوفوا اللي لي سيلول الكل تعبيو فرد مره. وهوني من بعد ما عبيت لي سيلول نحب ندخل اون سوم في الليني هذه من غير ما نقعد ندخل فورمول ولا نسيليكسيوني. دونك اش باش نعمل؟ باش نمشي نعمل ان راكورسي اللي هو الت بلس ايغال ونشوفوا السيلول هذه تعبيت بالسوم. وكان نجي لاي سيلول فيهم وننزل على الاف 2 باش نشوفوا اللي الفورمول نتاعي دخلت اوتوماتيكمون وخذت البلاج دو دوني اللي حاجتي بها. دونك اوتوماتيكمون ارسل يعرف اللي البلاج دو دوني هذه هي اللي فيزي باغ الراكورسي والسوم تدخل اوتوماتيكمون. باش ننزل على ايشاب وتوا نحب نابليكي الفورما كورنسي معناتها ديفيز. نحب مثلا نزيد دولار لي سيلول الكل. شنو باش نعمل؟ باش نسيليكسيوني لي سيلول الكل ومش ننزل على الكنترول ومع الشيفت ومش ننزل على السيني دولار. وهوني ارسال يعطيني الفورما كورنسي للفورما ديفيز لي سيلول اللي سيليكسيوني. التوتال نحب نردو اون غرا. دونك باش نعمل كنترول بلس بي بي نتاع بولد دونك اللي هي هذه بي. دونك كنترول بي. دونك هكا التابلو نتاعي ظاهر. دخلنا دي دوني في لي سيلول الكل دون فاسون اوتوماتيك. سيليكسيونيها، عملنا سيليكسيون الاولى. دونك نشوفوا لي بوين اللي ريناهم. دونك عملنا سيليكسيون بتمييز قمنا بتمييز الرينج معناتها النطاق. و تابينا دخلنا الدوني الاولى في السيلول الفاتحه ومن بعد عملنا كنترول بلس اونتري. كنترول بلس اونتري باش لي دوني دخلوا اوتوماتيكمون في السيليكسيون تاعنا. من بعد حبينا نزيدو توتال هوني عملنا الت بلس ايغال ان راكورسي باش يدخل لي الفونكسيون سوم و ابليكينا الفورما كورنسي الفورما العمله بالراكورسي كنترول شيفت بلس دولار. دونك هذوما لي 3 راكورسي اللي ريناهم واللي يخليونا نسرعوا في الخدمه ونابليكيو لي زونطري نتاعنا دون فاسون بلو رابيد ونابليكيو الفورما نتاعنا افيك ان راكورسي اللي من غير ما نقعدوا نمشيو للوبسيون نتاعنا ونمشيو للفينيتر. دونك فوالا بور سيت اتسيل تريك.